سلامة عسلامة، مرحبا بكم. شنو أحوالكم؟ إن شاء الله الناس الكل اللي تتبع فينا بألف خير. إن شاء الله ربي يسعدكم ويهنيكم ويرضي عليكم والديكم يا الله يا كريم. وش خير من رضاية الوالدين، إن شاء الله ربي يرضي علينا والدينا الناس الكل. معكم منيا من فنلندا، رجعت لكم من جديد. وصفتنا اليوم بسكويت بنكهة الفول السوداني، حويجة بنينة تذوب في الفم ذوبان. قبل ما ندخلوا في التفاصيل متاع الوصفة متاعنا أصدقائي وأخواتي، نحب نشكركم من كل قلبي على تعليقاتكم المزيانة الحلوة اللي مشجعتني باش نكمل في هذا المجال الصعيب. نشكر زادة كل الضيوف، مرحبا بكم منورين الصفحة. إن شاء الله ربي يخليكم ليا ولا يحرمني من تعليقاتكم المزيانة الحلوة. كما قلت لكم وصفتنا اليوم إن شاء الله باش تكون بسكويت بنكهة الفول السوداني، حويجة تنفعنا لفطور الصباح، كيف زادة ضيافات على غفلة، للسهرية، لشرب القهوة، لصغيراتكم. بالحق حويجة تستحق التجربة. يلا ما نطولش عليكم وندخلوا في التفاصيل متاع الوصفة متاعنا. وصفتنا باش نستحقوا فيها 280 جرام فرينة، الفرينة العادية. عندي لهنا 60 جرام زبدة، وماذا بكم تكون بحرارة الغرفة. عندي لهنا 60 ملي زيت نباتي. وباش نستحقوا لهنا الثلاثة مغارف كاكاوية اللي هو فول السوداني، يكونوا بومبي، يكونوا معبين يعني. نستحقوا لهنا لخميرة الحلويات 8 جرامات، رشة ملح صغيرة. عندي لهنا سكر فانية، عندي 8 جرامات. عندي 200 جرام سكر لهنا العادي حبيبات، وعندنا كعيب عظم. كما شفتوا المكونات كلها اقتصادية في متناول الجميع، ما تبعدوش بعيد ويلا ندخلوا في التطبيق. أول حاجة نعملوها ناخذوا صحيفة باش نهبطوا لهنا كعيبة العظم، كما تشوفوا كعيبة واحدة، باش نهبطوا السكر لهنا. وما ننساوش عنا رشة ملح صغيرة، ديما ننساه هنا رشة الملح، ما نعرفش عليه المرة ذي ذكرتها على بكري. نهبطوا لهنا السكر فاني ونحاولوا نركضوهم شوية بالفوي مش بالركات، ما تطلبش ركات كهرباء. نحاولوا بشوية نهبطوا الزيت بشوية، ما نهبطوهوش دفعة واحدة كما قاعدين تشوفوا. نهبطوا شوية، نخلطوا، نزيدوا نهبطوا الزيت، هبطوا على مرتين كما قاعدين تشوفوا. ما تهبطوش الزيت الكل مع بعض، نبداو نخلطوا بشوية لين الزيت يختفي تماما. كما تشوفوا الزيت لهنا ما عادش يبان. ناخذوا لهنا الفول السوداني وباش نهبطوا منه 3 مغارف كبار ويكونوا معبين. هذه المغرفة الأولى كما قاعدين تشاهدوا، المغرفة الثانية، وهذه المغرفة الثالثة. كما شفتوا لهنا المغارف معبين. نخلطوهم بشوية. نهبطوا الزبدة كما قلت لكم تكون بحرارة الغرفة، ذابت لهنا كوجينة سخونة. نخلطوا بشوية حتى لين تتماسك المكونات كلها مع بعض. ناخذوا لهنا الفرينة ونغربلوها. بسم الله الرحمن الرحيم. كما تشوفوا هبطنا النص، نغربلوها، نحطوا النص الاخر. ما تنساوش خميرة الحلويات. لهنا مش باش ناخذوا لا فوي ولا ركات كهربائي، باش نعملوا كما هكا بيدينا ونلموا. البسكويت هذا يحضر في رمشة عين وما يشدش الوقت. يجيكم ضيف على غفلة ولا صغيراتكم تحب حاجة حلوة، صدقوني من أروع ما تجرب، وبنين هشوش يذوب في الفم ذوبان. لمت لهنا بكدا. ماذا بكم لهنا العجينة كما قاعدين تشاهدوا ما تكونش يابسة، تكون طرية. إذا كان حسيتوها يابسة برشا تزيدوها شوية زبدة كما قاعدين تشوفوا كيفاش تتماسك معاكم بسهولة. حطينا الصحيفه نتاعنا لهنا وحطينا طبق الفور. ماذا بكم لهنا كل كعيبه تخدموها وتحطوها ديريكت في الطبق باش تمشي الخدمه منظمه. الكعيبه كما هكا كما قاعدين نشوفوا كيفاش ندوروهم، ما يكونوش كبار برشا وما يكونوش صغار، وباش نحطوهم في الطبق كيف ما تعملوهمش كبار برشا. نسمحوها ونحطوها في الطبق، طريقه سهله على الاخر. ناخذ واحدة أخرى كيف نحاول ننزل عليها شوية بكل ونحطها في الطبق.
الكعيبات الكل نخدموهم بنفس الطريقة. هذا الشكل متاعهم بعد ما شكلتهم. باش نحط الفور يسخن على 170 درجة، باش نخليوهم ما يقارب على 20 دقيقة. تردوا بالكم لهنا تبعدوهم على بعضهم لانهم مازالوا باش يخمروا. نحطهم في الفور ومن بعد نرجع لكم. وهذا الشكل متاعهم بعد ما خرجتهم من الفور. لهنا ماذا بكم تردوا بالكم ما تخليوهمش يطيبوا برشا، ما يحمروش على الاخر يعني، ونخليوهم يبردوا شويه بعد باش نزينوهم مع بعضنا. ناخذوا الشوكولاته بالحليب كما قاعدين تشوفوا، وباش نذوبوها في حمام مائي. كلكم تعرفوا كيفاش نذوبوا الشوكولاته. ناخذوا صحيفه ونحاولوا نغصوها بالشكل هذا. نذوبوها في حمام مائي. الشوكولاته لهنا ذوبناها كما قاعدين تشاهدوا. تنجموا تبدلوا الشوكولاته البيضاء. ولهنا عندنا الكاكاويه كما قاعدين تشوفوا اللي هو فول سوداني مرحي. وباش ناخذوا لهنا بالكعيبه كما قاعدين تشاهدوا، باش نحطها في الفرشيطه بالشكل هذا كما هكا، وتكون فرشيطه كبيره شويه باش تتماسك معناها بالكدا. باش نجيو لهنا في وسط الصحفه هي بيدها باش الشوكولاته كلها تهبط غادي. ونحاولوا لهنا نوزعوا الشوكولاته كما قاعدين تشوفوا كيفاش، وخليو الشوكولاته كلها تهبط اللوطه. حاولوا نعبيوها بالشوكولاته لهنا، حاولوا نخليوها تستقطر شويه بالشكل هذا. باش ناخذوا شويه لهنا كاكاويه ولا فول سوداني كل واحد كيفاش يسميه، وباش نعملوا بالطريقه هذه. حاولوا توزعوه بكدا باش نحطها ديريكت في الطبق. نفس الطريقه كما تشوفوا نحطوا على الفرشيطه، والفرشيطه ماذا بكم تكون كبيره شويه باش تشد كما قاعدين تشاهدوا. ونعملوا بالشوكولاته كما هكا، نحاولوا نوزعوا الشوكولاته بالطريقه هذه بشويه لين توزع الشوكولاته الكعبه كامله. ونحاولوا الزايد الكل نحيوه بالطريقه هذه. الفرشيطه تهبط اللوطه باش نحي لكم الزايد الكل. نجي لهنا وباش نحط لها كما قلت لكم فول سوداني ولا كاكاوي كل واحد شي يسميه كما قاعدين نشوفوا. نمشي معاها بشويه. قاعدين نشوفوا لهنا نحاول ندزها بشويه. هذا هو الشكل نتاعها. كيف ناخذوا الفرشيطه نحطوا الكعبه نتاعنا بالشكل هذا، ونحاولوا نعملوا الشوكولاته كما هكا، ونحاولوا نوزعوها. الزايد الكل بطبيعته يهبط في الصحف. نحاولوا نوزعوه الكل. نجيو للصحفه لهنا ونعملوا كما هكا. الفرشيطه نعديوها على الصحفه من اللوطه، الزايد الكل يتنحى. تعديو تويكا باش نحطوا الفول السوداني. حاولوا نوزعوه بكدا. ندزوها بالشكل هذا كما قاعدين تشوفوا. حاولوا نبعدوهم شويه على بعضهم باش ما يلصقوش. وهذا الشكل نتاعهم كما قاعدين تشوفوا بعد ما حطينا الشوكولاته وزيناهم لهنا بشويه فول سوداني. الشوكولاته اللي فضلت هذيا ما تلوحوهاش، باش نجيو نخلطوها بالشكل هذايا بطريقه عشوائيه كما قاعدين تشوفوا هكا، يعطي منظر مزيان. هذه وصفتنا كما قاعدين تشوفوا بعد ما كملناها. ماذا بكم تخليوها تبرد شويه لان فيها الشوكولاته لين تتماسك شويه، وبعديك عملوا قهيوه كويس تي نودكم وما نشهي. نوريكم كعيبه على قريب باش يكون الشكل نتاعها كما قاعدين تشاهدوا. لان الشوكولاته ماهيش شاده روحها، دونك لازمكم تخليوها تبرد على الاقل سويعه كامله. اصدقائي واخواتي ان شاء الله تكون عجبتكم الطريقه وعجبتكم الوصفه. بسكويت ساهل ماهي اقتصادي في متناول الجميع، لشرب القهوه، للضياف على غفله، الكويس تي للسهريه. حويجه تعمل الكيف، جربوها وقولوا لي شنو رايكم بكل صراحه. ما بقى لي كمش نقول لكم ما تنساوش اللايك. الى اللقاء فيديو اخر على قريب ان شاء الله. الى اللقاء.